افطر لي شاي. يقول فقدتك. هذه اكثر قصيده يمكن انت تميز فيها. تستاهلين يا اسماء. يقول يموت الكلام وتنولد في البيوت اوزان، كثر مثلي الساحه شعر ما تشبعتك، تباريح الايام اشعلت داخلي بركان. الا ليتني طعتك، انا ليه ما طعتك؟ فقدتك وانا اكثر شخص خايف من الفقدان، كثر ما تمسك فيك بالوقت ضيعتك. الايام زحمتها مخيفه على الانسان، لو اقدر ارجع شيء في العمر رجعتك. والله ما رجعه.